مرحبا بكم في حلقة جديدة من فاست نيوز. إليكم أبرز ما حصل في الأسبوع الماضي. ردت ابنة إمينيم هيلي جيد بعد التقارير التي أفادت بأنها لمحت للرابر ذا جيم لمدة 10 دقائق عندما هاجم إمينيم في ديستراك. إذا كنت على تويتر هذا الأسبوع فربما لاحظت أن The Game وإمينيم كان الخبر الذي تصدر التريند في عالم الراب، هذا بسبب أغنية The Black Slim Shady لـ The Game من ألبومه الجديد Drillmatic والذي صدر يوم الجمعة الماضية، مستوحاة من أغنية لإمينيم وهي The Real Slim Shady، وهي أغنية كاملة تهاجم إمينيم حيث تظهر انتقادات لاذعة في كل شيء ابتداء بابنة إمينيم هيلي إلى موهبته كمغني راب، وتستمر الأغنية لمدة 10 دقائق و26 ثانية وتلمح له. بعد إصداره كانت هناك تقارير تفيد بأن ابنة إمينيم هيلي جيد قامت بالتلميح لذا جيم على تويتر على حسابها، وأنها قامت بمشاركته في حسابها على تويتر، ومع ذلك فقد تحدثت لتوضح أنها لم تكن هي صاحبة ذلك الحساب. فقد كتبت هيلي من حسابها الرسمي على إنستغرام على ستوري قائلة: هذا ليس حسابي على تويتر، لقد تم الإبلاغ عن الحساب لكن تويتر لن تحذفه لسبب ما على الرغم من أنهم على دراية بالموقف. وهكذا أسكتت الإشاعات. في خبر آخر، دي جي خالد أطلق ألبوم God Dead في تعاون مع مجموعة من الفنانين ومنهم إمينيم. يوم الجمعة 26 أغسطس أطلق دي جي خالد ألبوم God Dead كان كالصاعقة للفانز لأنه كان غير منتظر، وأوقف الإشاعات التي قالت إن إمينيم سيعتزل الراب. إليكم قائمة الأغاني مع تعاونات: No Secrets مع دريك، God Dead في تعاون مع ريك روس ليل وين جاي زي جون ليجند وفرايداي، Use This Gospel Remix مع كاني ويست إمينيم من إنتاج دكتور دري وآي سي يو، Big Time مع فيوتشر وليل بيبي، Keep Going مع ليل دوركس 21 سافيج ورودي ريتش، Party All The Time مع كويفو وتيك أوف، Staying Alive مع دريك وليل بيبي، Beautiful مع فيوتشر وسيزا، It Ain't Safe مع ناردو ويك وكوداك بلاك، Let's Pray مع دون توليفر وترافيس سكوت، Fam Good مع Good Gunna ورودي ريتش، Bills Paid مع لاتو وCity Girls، Way Past Luck مع 21 Savage، These Streets Know My Name مع سكايلي بانك، بوجو بانتون، كيبلتون، باونتي كيلر وسيزلا، Juice WRLD مع Juice WRLD، جادا كيس انترلود مع جادا كيس، أسد وألم كلود توك، وأخيرا الأغنية رقم 18 Grateful مع فوري. ما هو فنانكم المفضل؟ أجيبونا في تعليق. شكرا لكم.